ما السلام تنساوش تصيفطوا عليكم، لي مرحبا التطبيقات بكم معايا رشاني ديالكم الكناني. اليوم ان شاء عبر الله غادي الواتساب اولا نحضروا واحد الانستغرام ديالي اللي هو الفطائر رشاني بشكل الكناني، بشكل اولا كاينه واحد ساهل المجموعه وزوين ديال في نفس شهيوات الوقت. فهاد سهله الفطائر يمكن لكم تحضروهم لمائدة وراقيه مع الافطار شاني وتفرحوا بهم الكناني، مع عائلتكم. فهذه وصفه ديال اليوم. وبالنسبه نتمنى ان للحشوه عجبنا استعملوا الاعجاب الحشوه ديالكم. اللي ما عندكم متوفره في تنساوش البيت تبارطاجيوها مع واللي احبابكم وصحابكم في كتفضلوا. مواقع التواصل فغادي الاجتماعي، ندوزو الان باش وتخليوا لي نشوفوا طريقه التعاليق ديالكم اللي التحضير كيفرحوني بزاف. والمقادير. وشكرا اول لكم، حاجه والى غادي اللقاء نبداو الى فيديو قادم ان بالحشوه شاء الله. وشنو السلام استعملت عليكم. فيها. عندي هنا شويه ديال الفلفل احمر اللي كنسوطيها بحال هكا واحد شويه. ديجا عندي البصله حتى هي مشحره، غنزيدها عليها. يمكن لكم تشحروا في الاول البصله وتزيدوا عليها الفلفله، لان كانت عندي مشحره البصله، داكشي علاش غنضيفها حتى طيب ليا الفلفله. مور ما بدات كتشحر ليا الفلفله غنضيف عليها البصله حتى هي مشحره. كانت عندي مشحره مع شويه الملحه والبزار وشويه ديال الزعتره. انا غنضيف قطع ديال الدجاج، درت قطع ديال الصدر ديال الدجاج اللي مقطعه طريفات صغار، نخليه يطلق شي شويه. غادي نضيف ايضا شويه ديال لي زيتونات اللي عندي حتى هي مجمده، هي مطحونه، يمكن لكم غير تقطعوها وتضيفوها. فغادي نضيف غير شويه ديال الثوم بودره اولا الثوم صحيحه، يمكن لكم تضيفوها في الاول. غنضيف شويه ديال البزار، فلفل الاسود، وغادي نضيف قليل من الملح، وغادي نسم بشويه ديال الازير اعشاب هكا منسمه. غادي نخلط كلشي ونخليه كيتشحر دائما على النار تكون مرتفعه باش ما تطلقش لينا الحشوه الماء وتنشف لينا مزيان. اللي ما بغاش يضيف لي زيبينار يمكن له يضيف شويه ديال الربيع. عندكم انا كنفضل ديما نزيد هكا شويه ديال لي زيبينار في الماكله. وصافي غنخلي الحشوه ديالي حتى طيب مزيان وتشحر. وغادي ندوز الان باش نحضروا العجين. ندوزو لتحضير العجين. الحشوه ديالي باقا سخونه، طفيت عليها نتسناوها تبرد. غنحتاجو الدقيق على حسب الكميه اللي بغيتو ديروا، يمكن لكم تستعملوا 500 غرام، انا غادي نستعمل غير 300 غرام. غتزيدوا غير الدقيق وتحتفظوا بجميع المكونات. هنا عندي 200، غنزيد 300 غرام. فهنا عندي 300 غرام، 3 الكيسان ديال العنبه عامرين. غادي نستعمل فيه معلقه صغيره ديال الملح اولا نصف ملعقه بحال هكا. غادي نستعمل معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه حبيبات، فقط ملعقه صغيره. غادي ناخذ معلقه كبيره ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده. وغادي نضيف واحد 3 المعالق ديال زيت الزيتون. غنضيف 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون. كما قلت لكم يمكن لكم تستعملوا حتى 500 غرام حتى نص كيلو ديال الدقيق. انا درت قل من نص كيلو حيت ما بغيتش كميه تجيني كبيره العجينه. وغادي نجمع الخليط بشويه ديال الماء دافي، انا غادي نقول لكم القياس ديالو في اخر فيديو. فبالنسبه للعجين كتكون سهله في العجينه ديالها، يمكن لكم تخدموها غير بيديكم.
وانا خدات مني واحد الكاس ديال الماء ديال العنبه بالنسبه لهاد الكميه ديال الدقيق. فكتبقاو تضيفوا بشويه بشويه. فهذه هي العجين كما كتلاحظوا كتكون رطيبه وما تتلصقش ما كتلصقش في اليدين. هانتوما كما كتلاحظوا. غادي نخليو العجين ديالنا كيرتاح، غادي نغطيوه ونخليوه تيرتاح واحد شويه بدا ما تبرد لينا الحشوه. الان كما كتلاحظوا ضعف ليا الحجم ديالها، غنخرج منها الغاز وغادي نسرحوها. يمكن لكم تقسموها على حساب القياس اللي بغيتو تشكلوا. كما يمكن لكم تلقوها عجينه وحده. يمكن تلقوا العجينه على شكل مستطيل، يمكن لكم تلقوها بحال هكا اللي عندكم اتساع، ولا تلقوها بهذا الشكل. كنطلقوا العجينه ديالنا بهذا الشكل كما كتلاحظوا راه ما كتلتصقش. انا راه رققتها. غادي نقسموها على جوج ومن بعد غادي تعزلوا على حساب القياس ديال هاد الفطائر اللي بغيتو. فهنا غادي نديروا الحشوه وهنا النصف الاخر نحاولوا نقطعوه بحال هكا شرائح. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكملهم كاملين. فالان غادي نهزو الحشوه ديالنا. انا زدت عليها واحد المعلقه ديال لاصوص طوماط من مور ما طابت، كتبقى اختياريه. غادي ناخذوا الحشوه ديالنا كما يمكن لكم تستعملوا الكفته، تستعملوا الحشوه اللي كتفضلوا. غادي نقسمها بحال هكا على كلشي. غادي ناخذ وحده بهذا الشكل. غادي نلفو العجين كما كتلاحظوا راه ساهل في الخدمه ديالو حيت ما كيتلصقش، وفي نفس الوقت نسدو هاد الجوانب وحنا كندورو فيها بحال هكا. وغادي نجيو هنا نضغطو عليها ونقادوها بهذا الشكل. غادي نعاودوها بنفس الطريقه. غادي نكمل بنفس الطريقه، نجي لهنايا وغادي نسدهم بواحد القريصه بحال هكا وغادي نحطوهم في صينيه اللي غادي تدخل الفرن. ما تنساوش تسدوا الجوانب بطريقه بسيطه وسهله. بصفار ديال البيضه ورشيت عليهم شويه ديال الزنجلان. غندخلهم دابا يطيبوا الفرن على درجه حراره 170 180 درجه.
مده ديال الطهي ديالهم واحد 15 حتى ل 20 دقيقه ديالهم. من مره ما كنخرجوهم من الفران باقيين سخان. هذا هو الشكل ديالهم. هكا غنحل لكم وحده واخا باقا سخونه، غنحلها باش تشوفوها. شوفوا العجينه كيفاش تكون من الداخل. هانتوما العجينه كيفاش كتجي خاويه من الداخل ورطبه وهكاك مقرمله، كيتقرملوا لينا. هانتوما هذا هو الشكل ديالها. هانتوما كما كتسمعوا هذا هو الشكل ديال العجينه. راه باقا سخونه كتجي زوينه بزاف. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا عليا. صيفطوا لي التطبيقات ديالكم عبر الواتساب او الانستغرام ديالي اللي هو شانيل كناني، اولا كاينه واحد المجموعه ديال شهيوات سهله وراقيه مع شانيل كناني. فهذه وصفه ديال اليوم، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم واصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وتخليوا لي التعاليق ديالكم اللي كيفرحوني بزاف. وشكرا لكم والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلام عليكم.